وعندما ذكر ربي جل في علاه أمر الصلاة اختلف المسير. عندما ذكرت الدنيا قال فامشوا، وعندما ذكرت الصلاة قال يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا. عندما ذكرت الدنيا قال فامشوا، وعندما ذكرت الصلاة قال فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الله جل في علاه عندما أمرنا بطاعته أمرنا وهو غني عنا. اسمع ماذا قال ربي: ولله ما في السماوات وما في الأرض ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. الله غني عنا. الله سبحانه وتعالى يقول: لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملك شيئا. وهذا دلالة على ماذا؟ على غنى الله عنا. ويقول الله عز وجل في الحديث القدسي: لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملك شيئا.